السلام عليكم الأحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا la vidéo تاعنا اليوم. نرحب بكم فيديو جديد في marché ساحة الشهداء. على بالي تسناو هذا النوع من الفيديوهات بفارغ الصبر، على بالي surtout النساء اللي قاعدين في الدار يحبوا يشوفوا الجديد تاع المارشيات. جيتكم بالفيديو جديد هذا فيه متنوع، فيه شوية شوية من واش لقيت في ال marché. وفي الفيديو تاع نهار اليوم كاين بزاف شفت في التعليقات، وكانوا كل ما نحضر les lives هكا في الفيسبوك ولا في اليوتيوب نشوفهم في التعليق يحوسوا على مسمينه. انا تاني كان عندي مشكل مع بنتي، ماشي معايا، مع بنتي دائما ما تاكليش ودائما مشيانه au point وين يجوها les cernes كحوله هكا تحت عينيها. حوست درت des recherches، شفت في اليوتيوب des vidéos يهضروا على مسمينه، واحد المسمينه واسمها البلبل المفتقه السريعة، شفتهم يهضروا عليها بزاف. شفت قبل ما نجربها لبنتي شفت des vidéos بزاف، ديروا فقط في اليوتيوب المسمينه السريعة البلبل يخرج لكم les vidéos. هذه هي الشكل تاع المسمينه. انا جربتها، قلت لكم درت des recherches عليها قبل العيد، مور العيد سيتها لبنتي، يعني من مور العيد الكبير لهنا لقيت des résultats ما شاء الله. سيتها انايا وسياتها حبيبتي. انا لبنتي سيت لها la poudre، هادي la poudre مليحة للدراري وشنو يعني من 3 سنوات وطلع، ممنوع للاطفال اقل من 3 سنوات، وممنوعه على النساء الحوامل surtout في الشهور الاولى. يعني كل وحده تسيي العشاب كي تروحي تشريها. انا هذه للامانة ما حنعطيكم numéro، ما حنقول لكم commandez، وما هذه انتيا اي عشاب تروحي تحوسي عليها تلقايها. par rapport لواش درت des recherches، المسمينه هذه السعر تاعها مناسب وال résultat تاعها بزاف بزاف مليحة. السعر تاعها تختلف يعني من ولاية لواحدة اخرى، كيما la poudre هذه دير 50,000، وكاين بالك تلقايها 55 60 70، بالك ça dépend، يعني يختلف السعر من ولاية لولاية، ما نقدرش انا نحدد لك السعر. بالنسبة للعقده هذه لا في يدي، العقدة هذه دير بين 90 95 حتى ل 100,000، قلنا بالك تزيد بالك، يعني ما على باليش من ولاية لولاية. هي بالكو كاين المقلده وكاين الاصلية. باش تعرفوا الاصلية تلقاو في العلبة des bordures مكتوب اصلية، وتلقاو des bordures في الجنب تاع العلبة argenté. دوك نوري لكم الصورة تاع العلبة باش تعرفوا بلي اصلية. هذه ما تخافوهاش parce que يعني هي مخدومة à base de plantes، حاجة طبيعية 100%، فيها يعني تمد لكم الطاقة، الملح اللي عنده l'anémie، تفتح الشهية، surtout الشهية تولوا تاكلوا grave. شفتها انا مع بنتي، وما كي سقسيت حبيبتي قالت لي مالفا كي نعيا ما ناكلش، mais ملي بديت ناكل هاد العقدة الحمد لله عطات لها نتيجة بسم الله ما شاء الله. شفتوا التعليق تاعها. انا ما نقدرش نعطيكم كامل المعلومات في la vidéo هذه الصغيرة، mais ان شاء الله نوعدكم ندير لكم vidéo spéciale عليها ونهضر لكم عليها بالتفصيل باش نعطيكم كامل المعلومات بالتفاصيل. استناوني بالك هذا الاسبوع ولا الاسبوع الجاي ان شاء الله ندير لكم vidéo spéciale عليها باش تلقاو كامل التفاصيل، يعني نقدر ناخذ راحتي في الشرح في فيديو وحدها، ونخليكم مع la vidéo. شحال les pulls منا؟ هذوك 40,000 تقريبا. 40,000. و les cuissettes منا؟ هذوك 50,000 ديكاتلون. اه ديكاتلون. مسير شابين بزاف. نجيب حفايس شابين. شحال السرابت منا؟ هذوك 50,000 تاع الترك. تاع الترك. و les imprimés منا هكا؟ كيف كيف 50,000 تقريبا. عندنا هادو يجو خشان وعندنا لي يجو ناقصين شوية قماش عليهم يديروا 35. 35 هادو هما. ايوا هادو. هادي وهادي qualité وحده برك، الاخرى خشينه عليها شوية خشينه. ايوا شفتوا الكبار هي تاع البحر، هادو تاع la plage ياك؟ تاع البحر. شحال هكا؟ 150,000. 150. ومنا هادو خشان 100,000. سربيته moyenne. moyenne. هذه كبيرة مع الصغيرة شحال داروا؟ 220. 220. شحال l'ensemble منا الاخ؟ 250. هكا جباب 60 mille. رانا الفوقه في الروتشار، في اسمو في بوزرينه فوقه، شوف الروتشار 70,000. des modèles جدد دخلتهم هادو، شوفوا. هما بزاف شابين هذوما، anti-tache من l'avant. شوفوا ال tissu تاعهم ماشي كيما مالف. اه، ال tissu تاعهم شغل فوق. شحال هذه؟ 60. 60 mille. وكاين هذا ثاني جديد. شوف. هذا skaï، ما يدخلش الماء، serviette sur côté باش تمسح يديك. هذا كيما تاع الاولاني. والله. 60. موديل تبدل 60. وهذوما اللي قادو كاع 50، هذوما imperméables ثاني في ال rose تاعها. هذا راهو spécial ما نصور لكم عنده، راهو en face marché تاع بوزرينه. voilà. شحال les casquettes؟ 70. شحال اللي سراول منا؟ 80. البيجامه هكا 170، هادي 90، 70، وكاين هكا 90 و80. شوف شحال les robes؟ 380. شوف تاع sport 130، وكاين هكا 60 mille coton. هنا في زنيقة العرايسة في القواصة كاين les robes هكا 150. 150. السراول هكاك 80، كاين هكا 140، 120، هادو هكا مفتوحين. شوفهم هنا 150. وهكا الاخ 90 ثاني. هادو ما فيها هي الله اعلم، هذه 12 ياك. وهاد les combinaisons الاخ، combinaison؟ combinaison. 130 mille. تاع البنات الصغار هادو قماشهم بارد. شحال منا؟ 100,000. قماشهم شباب حتى من حتى 2 XL. هادو كاين حتى 5، شوفوا. هادو حتى 5 XL. يسا راح الصوت، راح الصوت. اسمح لي. اسمح لي. شحال منا هكا؟ هذيك Skechers 150 معناتها. 150. وعندي هذه بالغينه 120، 120. بالغين. شوفوا الجبب هذا اللي ما فنصور لكم عنده تاع كيما ماشي طلعه تاع كتشاوه، طلعه اللي قدامها ال deuxième، عنده 80، 100، 120. اهلا. شوف شتو les modèles، عنده des modèles شابين هكا 150، هكا 200، هكا 150. شوفوا كاين هكا 170. هادو صلديتها معايا 100 ماشي. شوف هذا وش يليق معاها السخانه. الجبب اللي يبيعهم كيما مرة نوريه لكم qualité بزاف شابه. هاملي هادو لا 170 هذا. لا كيف هايا 150 très bien. décolleté 150 اون باس ليك ثاني. هادو ثاني 150 شابين. هكا تاني 150. شوف هايلين وباردين. كاين طوال وكاين ال midi، عنده les modèles هكا في ال midi. هادو ما deux pièces، هادو تاع les pantalons، هادو ما كامل تاع les pantalons. كاين تاع 150 وكاين تاع 200. شوفوا هكا 150. شوفوا حط هادو ما هكا تاع 100,000. هادو standard. Standard فيها la verte. هادو تاع tous les jours. هاوليك ملابس المرأة الذهبية باش تعرفوه. هذا اللي مالفا نصور لكم عنده، يجيب الجبب هايلين. شوفوا كاين هادي هكا 100 طويلة، وكاين القصيرة تاعها. كاين تاع 80. هادو تاع 80 ياك، اللي يحب حاجة moins chère تاع tous les jours. وكاين هادو تاع 100,000، هامليك تاع 100,000. Voilà ها هادو تاع 100,000. والطويله تاعها اللي وريت لك تاعها 120. 120 هاي لك الطويلة تاعها. Voilà هذاك شما سحقيتو ارواحو يتهلاو فيك. هذا ها رايح شغل coton. يعطيك الصحة 100% coton. ها Spécial شحال قال لكم هنا؟ 60,000. نح البابا 60. جواد هاو الخير هاو الخير. 60 ياك 60 خاطر 60,000 اختي انا مصولد 60. ديري l'affaire. هيا 50,000. كي تريكوات كي برميدات قالكم 50. اليوم الغاشي pantalon classique. شحال قال لكم les pantalons؟ ما كاش 150,000. 150. فطان 250. اللي جبب هكا 60,000 60,000. تريكوات منا شحال؟ 50,000. شباب هذا تا 50. كاش 80. ها تاع البنات. هذيك 6 سنة 12 سنة عمي 12 سنة. شابين هايلين تاع البنات. Deux places six pièces. 160. Deux places six pièces 160 لتر madame solde. وكاين تاع بلاصة ونص 120. ها شوفوا 10,000. شوفوا السكان يبيع هذا، يجيب ليه واحد les sacs هايلين. هذا راه en face l'arrêt تاع المترو، لاخر محطة تاع المترو الاخراني زوج عيون. شحال ال sac منا الاخ؟ هذا 35. 35. شوف وهذا الموديل الاخ 70,000. شوفوا كاين طويل كاين القصير. هنا تاع الدراري. شحال la pièce؟ 30. هذه لاصق فيها 30,000 pièce. شوف 30. وخيري. يا دباب 70 فامي ديودورو 53 فامي ديودورو 53. هذا مول les tapis 20,000. هامليك هذا toujours مازالو هنا تاع 20,000. عنده حتى مليا تاع الكوزينة لي فيهم 3 pièces. هاملهيها. شحال les lunettes؟ 25 25 شابين. هكا 25. هادو ما تاع نسا. الاخ شحال les pantalons منا؟ شحال سراول اخي؟ شحال من 80 مليح. هايلين فرفوري. وكاين simple. كاين simple هنا بيجاما 80,000 كامل 80. 80 toujours رانا في سنيق تاع باباك عيط واش راني قاعد في الانيمال ما صطاريتهمش. راني حبه ما بعتهاش عيط. شحال هذيك؟ شحال الاخ؟ خويا انت شحال l'ensemble؟ 70,000. 70,000. شوف.